لو اجت الي ما بفرط فيك، وحتى لو اجت الن كمان ما رح فرط فيك. ان شاء الله هيدي العدوى تعدي كل السياسيين بلبنان.